السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ غبرت عليكم شحال هادي ما درت فيديوهات، واليوم غادي ندير لكم فيديو غير في السطح مع الدجاج. وعلاش غبرت عليكم؟ ما كاينش تفاعل، و الا كتفاعلوا مع بنادم راه كيدير لكم فيديوهات. واليوم اش اليوم؟ اليوم 17 شهر 7 2025، وداز اللي داز والوقت غادية. واليوم واحد الخبر مفرح مع مربي الدجيجات. عندي اليوم تبارك الله واحد البيضة، ها هي بيضة اول مرة كتبيض ليا الدجاجة كما كتشوفوها. الماكلة ديالهم تلاقيتها اليوم، فرحت. داكشي علاش جيت ودرت لكم فيديو. المهم تفاعلوا، كي دايرين بعدا؟ بخير، كلشي مزيان. هما الدجيجات اللهم بارك، شفتوا هادو تقريبا عندي شي 4 شهور تقريبا من ملي خرج رمضان كانوا عندي، وكنعطيهم الماكلة الماكلة الماكلة، الزراع مرة الذرة مرة الزراع مرة داك ال démarrage. في الاول كتعطيهم ال démarrage ملي يلاه كيطلعوا، من بعد كندير ليهم سميتو، من بعد خبز كارمي الا ما عندكمش الزراع ولا الذرة ولا والنخاله. ودابا السخونيه خاصكم تعطوهم الماء، حاولوا تعطيو الماء كاع الحيوانات ماشي غير الدجاج. شوف الصاد ترشوا عليهم بحال هكذا، بقاو هزوا شي توشيه ورشوا عليهم باش شي بحال هكذا. دابا كيتبردوا شوية، عتقوهم عتقوهم. شفتوا تبردوا شوية، كيخافوا من الماء. الحوايج اللي خاصكم تعطوهم السخونيه، غير السخونيه. السخونيه ديال بصح. المهم دقوا ليهم الخبز كارم ولا الزراع ولا الفشنه ولا الذرة، ومن بعد كيسخر الله. من بعد واحد المدة راه كيبيضوا. شحال كنت ننتظر غير شي بيضة. واحد الدري صديقي ديما هو كيبيضوا لي، انا اول مرة وفرحت. داكشي علاش بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا، وتفاعلوا معنا. وسيمو العالمي تحياتي ليك، انت اللي كاين في هذه القناة. والمزيد من الاشتراكات ان شاء الله. واليوم راه الصاد وشهر 7 دابا هذا والسخونيه. حاولوا تعطونا افكار، ديروا تعليقات وسميتو اللي مازال ما شاف، وان شاء الله اللي مازال ما شاف هاد الفيديوهات يعطينا تعليقات وسميتو. صبرت الحوايج ديالي ها هما، صبنت الكواش مسائل كنت مرون ديال بصح. وسميتو اش بغي نقول لكم، المهم تفاعلوا معنا وان شاء الله كما قلت لكم الا درت لاباس غادي نتعاون مع الناس ونتعاون مع راسي ومع الوالدة وكلشي ان شاء الله. وما ننساكمش، خصها تكون القرمومه الصاد ديال الصح، الحرارة الحرارة الحرارة. هاد الفيديو عندي لكم 5 دقائق، كملوا معايا، كملوا كملوا. دابا غادي الماكلة كملتها، اش باقي؟ اش باقي؟ الماء غادي نحطوهم الماء يشربوا. حطوا لهم الماء، حطوا لهم الماكلة. هادو نحطوهم هنا. قولوا لي اش من مدينة، واش عندكم شحال من درجه الحرارة في هذا النهار بالتاريخ. هنا مدينة اكادير كاينه 35 درجه الحرارة وبزاف. هادشي راه خيالي تاني. وين وقتو هذا؟ وقت الصيف، وقت الصيف دابا هذا، وقت الصيف، وقت الحرارة دابا هذا. كلشي ممكن في هذا الوقت هذا، حيت الحرارة كتجي غير في الصيف ولا تبدل الجو. هما كيما حطيت لهم ماكله، وهذيك الاخرى ما عرفتش كدير. ها هي مولات البيضة، شتيوها. دابا خاصني نجمع. سير بلاتي بلاتي ندخلهم بعدا، ندخل الدجيجات بعدا. صعب الحرارة. فين هي ديك؟ ها هي. شطبوا الدنيا. الا كان جاكم مملين راه من طبيعة الحال بنادم ولا دابا كيمل، كيبغوا دوك فيديوهات قصار بزاف. هادو راه كنشارك معاكم الحياة اليومية، الحياة اليومية، ال life روتيني، كيقولوا الحياة اليومية. والدجيجات يلا دخلوا، يلا يلا دخلوا باش دخلوا لديوركم، دخلوا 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 لديوركم، دخلوا. اجوا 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 غادي، اجوا دخلوا لديوركم عاوتاني. كلوا اليوم مع راسكم، كلوا اليوم مع راسكم. وايا في غادي انت، وايا وايا واجي هو. ياك اصاحبي انت عصبي، دخل عند صاحبي، دخل عند الزوجة ديالك، دخل ادخل هو، ادخل انت، ادخل انت، ادخل انت، ماشي. يلا الكشينه ديالكم، دخلوا لكشينتكم، دخلوا لكشينتكم، وخلينا حتى حنا ندخلوا لكشينتنا. عيشوا الحياة، سدوا عليهم بهذا الشيء باش ما يهربوش، حيت كينقزوا كيطيروا كاع. الدجاج راه كيطير، والله الا كيطيروا. شفتوا الدجاج كيطير اصاحبي. سدوا عليهم بهادو. دابا خصنا نجمعو داك الروينه اللي دارو، الروينه تاع حنا راه كنرونو، نرونو رون يا ما ترون. رون رون رون. دابا نتوما دابا غتشجعونا، غادي ندير لكم شي حاجة زوينة، فهمتوا؟ شجعونا ما يكون على الخير، ما يكون على الخير والخمير. وراء تشجيعاتكم هي التي نعمل بها. فين هي هذيك؟ اي سؤال مرحبا. غادي نجمعو دابا شحال باقي لنا ديال التسمين، نجمعو. جالو نجمعو ديك الروينه اللي دارو، الروينه ما غاديش نبينها لكم. شوفوني دابا، شوفوني، تفاعلوا، بارطاجيو اصحابنا، بارطاجيو لعل الخير يقع. ما تعرفوا كاينين الناس زوينين وكاينين الناس عاوتاني خايبين، كاينين الناس خايبين وكاين، هذه هي الحياة. ما يمكنش يكونوا شي، كاين اللي كيعجبو شي حاجة، كاين اللي ما كتعجب. هكاك داير الدنيا. نجمعوا معكم شوية ونتحدوا معكم. كاين بنادم راكم عارفين، كاين بنادم حساد، وكاين بنادم مسموم، وكاين بنادم، كاين بنادم كاين بنادم مسموم وكيبان زوين ودريويش ونعم البراءه، وكاين بنادم دريويش وكيبان كيدير افعال، وكاين عاوتاني بنادم دريويش وسميتو ودريويش، وكاين سميتو وكاين عاوتاني بنادم مسموم في نفس الوقت دريويش. يلا فهموا تسطاو خوت. غادي نقول لكم واحد الحاجه، تهلاو في راسكم، يلا شاركوا معنا والتعاليق وداكشي ونقدروا يلا الله يحفظكم. بنطفي ما عرفت كيفاش. يلا سير.